تجري تجري، ارفد. Okay. ارفد هذا، ارفد ارفد، تجري، ارفد هذا، بالك كاش ما تطلع على ال chambre. Okay. معليش، طلع هذا، طلع صباطك، طلع ال gilet، quick، اجري. Didi dada. Excuse me. Excuse me, excuse me على excuse me. هيا، hello الناس الزينة، hello. قلت لك واش؟ مرحبا مرحبا لك، كيفكن؟ مساء النور، مساء الخير، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، ناس الخير، ناس العز، اهلا وسهلا. فيسبوكيست، واش راكم؟ قريب قلت لكم كبس كبس، عباكم ما جبت خبر ليك. اهو شوف، شفتهم. مساء النور ناس العز. على بالكم راح ندير crevettes en sauce، نجي ندير معكم les crevettes en sauce ومن بعد نروح للتيك توك. وعدتهم باللي ندير لهم طاكوس. الله غالب، اللي يقول لك من وعد وفى ومن اخلف دخل النار. ندير معكم les crevettes en sauce ومع التيك توك ندير معاهم، ما نقول له ندير حاجه، بصح تسمعوا غير التشناف والخبيط. ولا زدنا درنا الماء هنا راهي زاد صوتها. وعلاش عمرتيها بالزيت؟ الزيت هذا من ديك خطره وانت حليتها وديرتها وكملت بيها. سلام فازو، زايد عليك بو عليا، ديرينا في النش معاهم كي غتزيد صغاري من جاني الصغار. شوفوا ال rouge à lèvres وراح وجيت فتحت لكم live، قسما بالله ما وجدت روحي ما والو، وقضياني راهو في الارض. انا نقضي كل يومين وكاع ما عنديش قضيان خطره في السمانه ولا 15 يوم تعودت شي. البارح جاب لي قضيان، اليوم حبيت نطيب حاجه، خصني هذه خصني هذه، ورحت نجيب زوج حاجات لقيت روحي جبت الحوانت كاع قاسه كلمة تاع نستعرف. دوك سي الزيت فيها، دوك انا ما ديرليش هذيك العفسة تاع سقط. زيد شريت la peinture لوليدي، حب يولي peintre، راهو peintre. هاكيكي ربيعة قبابو، راكي والله غير تعجبوني كي تعرفوا تسموا، parce que تبعوا بزاف هاد العفايس. راكي كي ربيعة قبابو، شكون هادية؟ معليش ربيعة قيب، حبيت نعرفها انا، سقسيت لا بعد خلاص. هاي خلاص. ما تسيلش فيها الزيت، نعطيها لي. هاكي كي ربيعة قبابو، والله ما نعرفها. هاكي غير زيد كباري. مرحبا مرحبا اختي، نكبروا على الدين والطاعة ان شاء الله. جيتو تعسوا اللاج يا اختي، هاي فيها الزيت هكا والله ما شفتو. ميرسي يا عمر، صحيت. كيفاش تقول؟ بارك الله فيك. واش تقول لي؟ وفيك. وفيكي بركة. قول لي وفيكي بركة، استخسرت فيا وفيكي بركة. تزمر عليا اختي، استخسر عليا وفيكي بركة. تمسخير. يا خالي علاش راحت الاسماء الفيسبوك تاعي؟ هاكم ما تنساوش abonner في انا ندير لكم abonner اليوتيوب parce que نحب اليوتيوب. Bonsoir فازو، bonsoir l'ami. راح ندير دوكا des crevettes en sauce ومن بعد تيك وعدتهم في التيك توك، دوك يزعفوا في التيك توك، وعدتهم نطيب. Alors قلت لهم ندير لكم les tacos، ندير معكم الطاكوس. انا نعمل la friteuse تاعي. توحشتك طاطا، راكي ما شاء الله. اسمعوا البنات، كاين كود جديد راهم يديروه تعليق، قعدوا يضحكوا لكم على التعليقات. Alors soyez fortes وما تعاندوهمش يا اخي، تعاونوا كيف كيف، soyez fortes وما تعاندوهمش. اللي تلقاوها ضحكت لكم على التعليق، هادو c'est un groupe راهو مبعوث عندي باش يهوش على ال live. Alors مهتماتي اللي تحب تتبع ال live ويكون propre، لا حبيتي تكوني انتيك وحابة تشوفي فازو، اكبسي على الشاشة تاعك وديري هاك، احكمي الشاشة تاعك ديري لها هاك. Alors باش كي ديري كاش commentaire ما تجي حتى وحده وتضحك عليه، ولا répondez لها ضحكه ضحكه اختي، ولا كثرونا الضحك في ال live يا اخي، كثرونا الضحك. انا راح ننوع في les salades. Alors نموتوا على salade César، salade César راني نحبها بزاف. شريت لها اليوم بزاف السلاطه تاعها، j'adore السلاطه هكذا كي تكون واجدة تاع نحي طيبي، j'adore. Voilà واش جبت معايا من الجزيري، واش جبت معايا من الجزيري. شوفي المعدنوس، معدنوس نستعملو دوك مزيان، نجيب له اسمو قاعد لي غير النعناع. جبت معايا هادوما les pâtés تاع وليدي العازب ديالي. Voilà جبت معايا الزيتون تاعي، هذا الزيتون اللي تاعي. Voilà les olives. جبت معايا parce que شطيت حاجة جاني حابة ناكلها غدوه، alors وجدت تاع شطيت حاجة غدوه. جبت معايا هذا le poulet اللي راح ندير معاهم les tacos. Alors نديرو تاع les tacos وراني خايفه. جبت معايا الكبده فريشكا والقلوبه. Alors درت الكبده، قلت له نقطع لي des morceaux تاع الكبده بقرية غنميه. شفتو جابها حمراء، قال لي وحدك انت فازو. نقول لك كيفاش عرفتو؟ شفتو اللي كانت القديمة عنده كان يديرها، كان يدير فيها، كان يقطع فيها، يدير فيها تاع الكبده مشرمله. انت كي ديرها كبده مشرمله les jeunes وكاع ياكلوها. انا كي شفتها حمراء هكذا استغليت الفرصه، وكنت كان لحقت كان عنده جاب الدواره جديدة وجاب الغنوك يا اختي، دا هو ليه ودا الناس. قلت له la prochaine fois كي تجيب، قال لي normalement بدا، قلت له la prochaine fois كي تجيب الغرنوق وتجيب الوسمها تجي عيط لي في التليفون، انا وراس يماك نموت على الغرنوق. واش رايكم نطيب لكم الغرنوق؟ هادو les biscuits تاع وليدي، شوفوا وليدي واش راه يدير. هاو تيمو قلتوا لي توحشتوه، هاوليك وري لهم، شوفوا واش راه يدير. راهو يعرف ستوته ما نقدرش. شوفوا الطفل هذا شحال intelligent يا عمري. اقعد في بلاصتك ماما، ما ديرش même pas في جهة واحدة اخرى، وما خليتوش يدير في ال chambre، شريتها له اقسم بالله غير ممنوع. يوري لكم ممنوع ممنوع منعا باتا هاد les couleurs وهاد la peinture يدخلها عندي لل chambre. Finish it all. قال لك when I finish يوري لكم، قال لك كي نكملها complet نوري لكم. Alors شريت له هادي، عام يوري لكم هاو ال peintre تاعنا. Les beaux-arts يا دلالي، les beaux-arts يا دلالي، les beaux-arts يا دلالي، les beaux-arts يا دلالي، دلي دلي يا دلالي، دلي يا تيمو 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 تيمو، دب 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 دب. هيا المربيه يا ماما، معليش ما قلتش ل daddy على سقمها لك مليح. Non. That's not like لا لا، بيكاسو بيكاسو تاع ماما لازم تخدم هكذا خو، parce que يجبد كلش. بيكاسو بيكاسو. راح ندير معكم les crevettes en sauce انا وراسكم باش كي نعاود نولي ليكم en force. اليوم راح ندير معكم les crevettes en sauce، بصح الطاكوس راح نديرو في تيك توك. ما نقدرش اختي، انا تعرفوني ما ننكرش العشره، العشرة ما تهون الا على ولاد الحرام. عبالكم العشرة على من تهون؟ والعشرة ما تهون الا على ابن الحرام، وانا الحمد لله. Voilà وما نكذبش عليكم، قسما عظما بالله غير خصتني لولو، اني نتعب، اني نتعب parce que وليدي هكذا صغير، لو كان دوكا راهو في la chambre وهي تعسو كي يكون يبنتر، وما نحبش ندورو بزاف معايا في les lives، ما نحبش ندور. واحد الشتا راهي عندنا اختي تاع بركوكس، ما نحبش ندورو معايا في ال live. صافي مولفه هي تعسو. هيا dessiner بالك تدير de gauche droite، ما تعفليش الدنيا. Bon الحمد لله يا ربي، la friteuse تاعي ولات واجده، ها نحطوها de côté. Affaire tacos يا جدكم. وغدوه شهاتني وحده طلعتها معايا في ال live مقبل في التيك توك، شهاتني دارت la ratatouille ratatouille. غدوه affaire هادية ال ratatouille affaire قليان. صافي نقلي الباذنجان ونقلي البطاطا ونقلو كاع ديك المستلزمات ونديروهم. واش رايكم كي جيتك la ratatouille؟ نقدر نديرها معكم الصباح، بصح الصباح يكون groupe شباب parce que نطلع معايا يقصروا. رانا عندي guest يهبل، عندي تاع guest. رانا نهضروا على الخبرة في الحياه، رانا نهضروا على الحياة الزوجيه، الحياة الخداعيه، الحياه، كل شيء. Alors مرحبا بكم معنا. اللي تحب تكون معنا وتحب تطلع guest تقصر، même اللي يكون عندها صفحة بنيه ربي، اللي تكون عندها صفحة وتحب تمشيها راني هنا. وحده اللي تكون عندها صفحة وتمشيها نطلعها معاها تحت تحكي على المحتوى تاعها. même راجل كي يكون عنده محتوى ويكون حبه، بصح اكثر شي كاع راهم يدعموه في تيك توك. Alors انا اللي تكون عندها كالصفحه وقاعدتك وتحب تطلع وتحكي على المشروع تاعها وقاعدتك، مرحبا بكم عندي. راني دايرة في تيك توك، راني نطلع معايا ال guest تاعي، guest مليح يعني انت مربحه. تبارك الله عليك اختي، يسلمك. Alors لكل وحده عندها كاش محتوى شباب، مش obligé غير في السوشيال ميديا، يعني انت تكون عندك des commandes، يعني تكوني خياطه، تكوني تبرادي، تكوني تددي، تكوني تشطحي، تكوني رقاصه، رقص شرقي، اي شيء تكوني ديريه، مرحبا بك عندي. فهمتوا العزاوز؟ العزاوز يا حبيبي يلا، يا حبيبي يلا. شتو الرعد؟ مش عارف شتو فيه. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. مساء النور الخير، مساء الخير، ربي يحفظك. انا دلس، مساء النور ناس دلس عمري، مساء الخير. لازم طلعينا اليوتيوب تاعي، ما اليوتيوب حنوتي شوية واعر، ما اليوتيوب ما عندي حاجة. هادي تعطيك شرينا له هذيك، سبقنا direct les lingettes les lingettes les lingettes les lingettes. من مصر احبك حبيبتي، حبك خير ان شاء الله. لك ياك تقبروا قلبي ناس مصر، اهلا وسهلا. لك كيفكم، شو اخباركم؟ حيا الله ناس مصر، حيا الله. وشوفوا الستوتة، حق بيت ربي غير عمر الكاس وحده تاع الماء باش يدخل فيه ال pinceau. عندي طفل intelligent، عندي طفل وخده وخده في تشرب احتمال. No. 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 Oh, yes, I think I want. Salut de Cuba, ça va فازو، ça va merci. وانتي اول مرة نتبعك، مرحبا بك اختي. اخو تسمعوا الشتا راهي خيط من السما. وليدي عو، ما عنديش وليدي عو، بس هو راجلي، هو صح يبان صغير عليا صح، المهم راجلي اختي. ما عنديش وليدي عو، عندي وليدي واسمو رامي، وعندي وليدي واسمو تيمو. Ça dépend نتي والكوستور تاعكم كيفاش تسموه. هو وليدي راجلي صح بابيش، يبان 18 اختي، يبان يماه يا جدك، بصح راجلي واش اسمو راجلي. Marocaine qui se dit algérienne peu éduquée qui nous fait honte. شكون هاد la marocaine مسكينه؟ ما فهمتش اسمه. Une marocaine qui fait، والله ما فهمت، والله ما فهمت يا اختي. حلوات تقليدية ولا عصرية للاعراس، للطالب، للمناسبه. والله غير نيبانجليك اختي، انا عندي les abonnés تاعي في اليوتيوب. هاك يا رب، الله يربح اختي. كوني برك ادعي لي حنونتي، ادعي لي ربي ينصرني على القوم الظالمين. ديري لنا البريك والشربة بطاطا. عزيزو حبيب، هذاك من كثرة ما عندي groupe يهبل تاع même رجال في التيك توك وخدع. دوكا كي نشوف les jeunes هنا كاع نشوفهم مربيين، c'est incroyable. عندي team تاع رجال بعضكم. انا نضبح، انا دوك نجي نعطيكم القالب ومن بعد هذوك المتنمرات يديروا خدمتهم. حق الله غير عندي رجال يجوا عندي في التيك توك، معليش كاين اللي يسبوا، I don't care، بصح عندي les jeunes مربيين، فهمتوا؟ Alors دوكا كي راهو يقول لي طاطا ديري لنا البريك، عجبني مسكين غاضني. لا لا، اليوم ندير لك طاكوس ولا حنوني وليدي، اليوم ندير لك طاكوس parce que عندي وليدي بات ياكل، عندي وليدي بات ياكل، وعدتهم في خيرو. Même الكبده هذه راح نديرها غدوه مع ال ratatouille و ratatouille، parce que غدوه عندي قصره الصباح في تيك توك. عندي اللي قلت لكم اللي تحب تجي، هادوما اللي يديروا الطلب تاعهم وكاع يتيكو وعندهم les pages و déjà نسا قصارات في ديورهم. Alors الوقت تاعنا من 9:30، راني معاهم من 9:30 حتى يدوا ولادهم المسيد، راني معاهم من 9:30 حتى 1، 12، ça dépend. بصح غدوه ما شكيتش نكون بزاف parce que غدوه vraiment راح نروح ندير شعري. Tu parais jeune، t'inquiète pas يا اختي، يهضروا حتى العام طويل حنونتي، خليهم يهضروا. انا المهم اللي يحبوني والمتابعين تاعي تاع الصح نكون خفيفة على قلبهم. اي شيء متتبعات تاع الصح، à part نحكي لكم هذه تاع وحده محتاجه ولا، خلونا من هذه وحدها، parce que اللي يقول لك الفقير عنده كرامه. واي حاجة تحقيها في هذه، طلب هنايا، سؤال، طبخ، عندك محتوى، تكوني نيتك صافيه، انا في تيك توك وهذه نقدروا نتواصلوا، parce que نطلع معايا guest، يعني تطلع معايا ناس، يعني انت تكوني امراة وما شاء الله عليهم، يعني انت اي وحده قليله ادب راح ننزلوها direct، ما تقعدش معنا في ال live. كاع النساء اللي يطلعوا معايا محترمات ويقصروا، واللي عندها restaurant، اللي عندها une page، اللي عندها، تطلعوا مع فازو for free باطل. اللي تحب الموضوع نحس déjà، شوفوا، اللي نحسها قلبها مليح راني نخليها معانا، اللي نحسها بدات تلعب وتكون هبطت، يكون صبع يخدم وهبطها. ماما. فهمتوا؟ ماما، ماما. ندير لكم يسلمك عمري حبيبتي، ربي يحفظك ان شاء الله. حبيبتي كثرونا les j'aime، الله يعطيكم الستر. اللي تقدر ترمي يدها ودير لنا un partage، ديروا لنا maximum de partage. نكمل نخبي القضية نتاعي، نعطاكي معكم، ندير معكم les crevettes en sauce، parce que جاب لي البارح على جال البوراك، رحت قلت له جيب لي شوية كروفات باش درت البوراك، انا حطيتهم لكم مع الحريره. راح جاب لي من دبا، وانا je suis pas genre نحب، ما نحبش ال congélateur. بعد الكروفات هو شوية برك، بصح انا حنطيبه هو شويه، بصح هو يستبن ويحبو en sauce، ندير له شوية en sauce. والتيك توك وعدتهم ندير معكم تاكوس يا البنات، بصح ندير طريقه جديدة تاع التاكوس، ما نجبد ال toasteur ما نجبد والو، راح ندير لكم طريقه تاع التاكوس اللي ما تحبش، اللي ما عندهاش بانيني، نحطو في ال four، راح نحطو في ال four وندير له nappage شباب من الفوق ونرمي له الفخوماج وكالشكل راح نديرو شكل الشباب. Alors تكلوا على ربي وتكونوا معنا ان شاء الله. من بعد قلبك اللي مليح على بيها حليم خالد، قلبك مليح على بيها مازالك صغيرة يا الغاليه، ربي يحفظك خويا العزيز. Tes recettes sont top، ربي يحفظك عمري، انا تعجبيني انتي والمحتوى، ربي يحفظك اختي. البوراك ما لقاش فيه شعره، ما لقاش هاد الخطرة اختي، وراس يما غير سلك مومو حنونتي، ما لقاش اختي. ولا تعرفي بالك يا اختي واحد الستوت انتو حلبتوه بالك، ولا يلقاو يدير روحهم مضغ وبلع، هاكم تعرفوا، يمشي معايا الصوفيتي. حبيبي. Alors بالك كان لقى شعره اختي انا تمنيت يلقى شعره ندير بها ال buzz، بصح والو اختي. نزيد نعاود نطلع 6 مليون مشاهده، وين تلقايها اختي؟ 6 مليون مشاهده نعطيها voyage للمالديف يا اختي. الله يعطيكم الرضا والحفظ. هذه نخليها. شوفوا كي نروح نقضي، كل وحده تولي تعرف زعما واش تجيب. زعما انا فحت ليها la salade، ما خليت شلاضه، ما خليت betterave. نقول شوفوا هذه يوميه، اليوم برعايه الشلاضه. شوفوا ما كثرتش قضياني اليوم. انا نحب نروح نقضي، ما نحبش هذيك القضية نتاع غفل غفل. même les tomates البنات، même les tomates هنا يتباعوا في les sacs. ما نقدرش انا ناكل ماكله تاع ناكل باش نطبع. انا الطوماطيش اللي كبرت بها في الجزائر وكانت عندنا في الجنان وكاع، كي نشومها هكذا عندها رائحة تقتلني هاد الرائحه. انا من USA، نينا عمري، ناس USA حبي. هادي انا كي نشوفها، شنو تقولوا؟ بالك حنا وراهي la différence بين هاد الطوماطي؟ لا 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 لا، كاين différence بين les tomates. لو كان تشوفوا هادوك اللي هكذا اللي مضايره، هذيك يعسل كثر و elle est plus chère. هذيك اللي تتباع في الجزائر، الله الله، وترفديها بالحبه وتاع التراكه تجي هكذا، تجي ovale، هذيك هي number one في فرنسا، ضربه بسرعه. هنا تعودتك تلقايها في الحوانت. Vraiment لازمك تروحي عند algérien، عند عراقي، عند تركي، تركي وشوية لا لقيتيها. بصح هذه هي الدرجة الثانية اللي تلقايها متوفره. هما تانيك معروفين بها les tomates. انا الطوماط ونحب نقلش روحي بها تكون يابسه. ما نقدرش نروح نشري هذيك تاع les sacs. هذيك تاع les sacs la majorité تاع الوقت تكون congelée، تكون congelée، خداعين. Alors هادوما douzaine تانيك تاع الغاتاتوي. هادي غدوه ندير الغاتاتوي، هذيك تاع نقلي البطاطا ونقلي القرعه. جاب لي القرعة بزياده. Alors غدوه يسموني liquidation تاع الخضرة باش ما تتندبش في ال frigidaire. Alors غدوه عليا وعلى الباذنجان، القرعه، البطاطا، ونعقدهم بالبيض ونبدا نتشخشخ مع الصباح. ما حاش نستقهوى غدوه، نفتح ال live direct نقصر، نفطر معاهم غير بال jus d'orange. براس ماني شاربه القهوه، باش نضربها تبيسي في الفطور تاع باذنجان. اللي تقدر تكون معنا في تيك توك مرحبا. قولوا لي، كاين نساء بزاف جاو لعندي قالوا لي فز بزاف يا فاسو، فتحنا التيك توك على جالك. بصح انا والله ما راح نقعد غير فيه. مهبوله انت نجوز الشتا بلا بيكم؟ مهبوله ما نجوزش معاكم بقدره لوبيا وقدره. انتوما مرض اختي، انتو تقدروا t'imaginer باللي فازو راح تتخلى على الفيسبوك؟ Jamais. بصح كي تكوني تخدمي صفحة لازمك تقلي على صفحه، والفاهم يفهم. بصح اقسم بالله العظيم ماني نفتح لهم live نتعشى، jamais. هذاك العشاء نخلي القعدة هذيك الزينة غير ليكم. ما شاء الله هذا رجل قال لي ما شاء الله احلى جزائريه، نمو عليك، راكي فحله الله يبارك، من تونس احلى تحية يا اختي ناس تونس. ويا اختي هديه ليكم ناس تونس، نحبكم برشا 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 على ناس تونس برشا يا اخي العزيز. سكتوا فمكم ما تبهدلوناش بالقلاوه. سكتوا. Tarte citron، tarte citron. اليكم الخط، répondez له للمسيو مسكين، قال لكم ما شاء الله احلى جزائرية وناس الجزائر، مو عليك راكي فحله الله يبارك، من تونس احلى تحية. ايه شوفوا شحال الله الله بيكاسو، الله واسمو هذاك اللي dessiné؟ نسيتو. بيكاسو ولا ني غلطه؟ بيكاسو في اللعب ولا شكون؟ ديري لنا حريره. لا لا اختي درتها البارح، سماوني البارح حياتك بورك وحريره. عمروا راسكم يا البنات، البارح سماوني حياتك حريره لا لا اختي والله ماني دايرتها، مهبوله اختي، شبعوني هضره. شوفوا هادوما كاع يديك كي تكوني حابة ديري شلاضه، ها برعاية الشلاضه. لا لا يا اختي البارح قالوا لي سماوني حديره، يا ال pâte feuilletée تاعي زادولها، كانت دير 75 رجعوها 1,19، رجعوها 1,19. ناخذ frigidaire parce que تصح تطلق روحها خلاص. ما فهمتش، البارح جات 12 كوكا قعدت وحده فونطاج، ما يزيدوش يشربوا خلاص. هادي نخليها هنا pour les tacos، هادي نخليها هنا، هادي non frigidaire. نطيب معاكم هادي. Bon هادو ما دوزان كاع نخليهم كي نكوبي هاد ال live، نوجد روحي لتيك توك. ما حاش نوجد روحي ولا حاجه، ما درتها نقعد لابسه هكذا نحيهم كي نجي نرقد. يلا انا شغل طرابه خويا اختي، شغل انا خدمه، رانا شغل خدمه. Bon produit تاع اليدين راني كملت. تحية كبيرة لنساء تاعنا الجزائر الفحلات. يسلمك اختي، ربي يحفظك العزيزة. تاكوس هادو c'est pour les tacos، هذا اللحم c'est pour les tacos، وهاد الخبز، هاد الخبز للتاكوس، هادي للتاكوس، هادي للتاكوس، وهادي للتاكوس. Rendez-vous في تيك توك ياك، هادي واجده. و bien sûr البطاطا دوك نقشرها ونقليها فريشكا، عوده ميسره. قلت لكم صرا لها la friteuse تاعي، رحت غسلتها معاكم، رحت غسلتها معاكم. Alors كي غسلتها معاكم رحت شخشختها بالما، كنت مقلقه منها كي جيت من العطله، رحت شخشختها بالما complet. كي شخشختها بالما complet ورحت نسيها غدا من داك، كانت من تحت عمرتها بالما، صوطات لي. وليدي رميت هاد البواطه تاعك، بصح البواطه هادي راهي danger. شنو شريت له ولا باش يصبغ؟ No, show them. I want to show them to you. Show to me. You show to Coco Leafy. I show to Coco Leafy. Yeah. And what? You? Yeah. That's look like the same as. اي ما بسم الله. اوري لكم ها. قال لك ال same كيما اي صح، كان يكوبي، كان يكوبي. You buy another one. Next time I will. Let me show it to him. خدموا غير بالعقل البنات اللي راكو حاكمين تليفونات دوك les laptops تاعكم وتخدموا ليا، خدموا غير بالعقل البنات، ما ديروش روحكم يا نسا يا رجاله اللي كتخدموا على ال live تاعي، خدموا غير بالعقل. انا عاد من مهلي والشي اللي راه في راسي نديرو تفكروا هاد اليوم. راح يوري لباباه، راح يزوخ على باباه. والله غير بالك جرحت روحي. هما عطاو له dessin واحد، يا درا انا نصورها كيف كيف. والله العظيم يا اختي من يجوني تاع مصر، واش بارطاجيتو في مصر البنات؟ بارطاجيتو لنا في مصر يا اخي، انتو تاع خرجات. علاش البيدو نتاعي راهم شمخ هذاكم؟ ما فهمتش. حطيت ال sachet، حطيت ال sachet. يا دلالي يا دلالي ما درتك في بالي. بيع قلبك بيع قلبك شوف الشاري. الانسان اللي يطلعوه بالغش، الانسان déjà كلمة ناس طلعنا واحد، عرفوا باللي الانسان انت اللي يطلعوك، يطلعوا لك صفحتك ولا يطلعوك بالغش، اكيد ما عندكش محتوى، عندك شي حبيت تقدمه راك تخلص عليه باش انت تخلص. بصح الانسان اللي يقدم محتوى من قلبه ما يستناش ناس يطلعوه، لازم يطلع وحده، لازم يستنى الناس اللي يصابوني. فهمتوا؟ ال live بداو يلحقوا الشيء اللي راهم حبوه، حنا نقعدوا نسيو وبإذن الله العظيم صامدون. انا ال live تاعي راني نشوف فيه هكذا دوك، وراني نشوف فيه يهبط. شوفوا ال live تاعي كيفاش هو يهبط. شوفوا ال live يعني راهم جاو، شوفوا ال live تاعي كيفاش هو يهبط. تبعوا ال live كيفاش هو يهبط. تبعوا ال live مليحة، دوك يلحق حتى ل 600 400 عادي. كثروا les j'aime، انا ندير ال plat تاعي parce que ما لازمش نعطل روحي. شوفوا déjà ال pistache واللوز اللي جبتو باش نديرو القصرات تاعنا كي يكون واسمو القصرات تاع التيك توك. يلا هادو ما جبتهم باش نغنجق بيهم. يلا نديرو الوسموم تاعنا. يلا نحبش نحي complet، واللي بان لي مش كروفات لو كان نحي له complet، اللي بان لي مش عادي ما نحبوش. نقص هكذا، نقص عليا l'encombrement. يا سلام على حبي وحبك. هادو ما شابين كي يكونوا هكذا. طالعة من بيت أبوها. البنات مانيش نشوف، والله العظيم ماني نشوف les commentaires. استناو نشعل التليفون deuxième. وراهو تليفوني ال deuxième. يلا يلا كثروا تكبيس البنات باش نشوف les commentaires. عادي في بلادي. نكملوا الساعة تاع ال live تاعنا. الله يبارك، ربي يحفظك، يسلمك اختي، يسلمك عمري. والله العظيم ما عم نشوف les commentaires هون، ما في commentaire، ما في commentaire، ما في. اسمعني نشوف فيكم منا. السلام عمري، اهلا وسهلا، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. يلا مانيش حابة نستعمل عفسه كبيرة، مانيش حابة نحس روحي بلي تعبت في هذه الوصفة. راني حاسه روحي اني نديرها زيادة، والله العظيم ماني حاسه، مانيش حابة نحس روحي بلي عييت فيها. comme si السلام على حبي وحبك. يلا bon انا نحب نخمل كلش باش نخدم، بصح هذه يلزمها تشماخ، نخلي غير شوية باش نحطها في الكروفات تاعي هكذا. شوفوا النعناع كيفاش عنده سمانه وانا شداته هكذا. اختي لازم كوزينه تكون مفروزه، كذب عليك اختي، كما انت لو كان تكوني راح تحسي روحك تعبتي مع كوزينتك، راح تحسي روحك تعبتي مع في الكوزينة، لانها الكوزينة بدها مجهود، كل وحده راهي تتعب، راني نحس بها. يعني des fois عندك محتوى وما تقدريش تقدمي فيه غير الطبخ. مانيش نقرا les commentaires هنا. اغلق، c'est pas possible، c'est pas possible. لي مازال لك تفتح الباب تاع ال garde، نطلع عند باباك. خلاص كراه دار هذاك الطابلو، لم هذه الخرده اللي دايرة انا، وبالك طلعها ل chambre. نخدم هنا في الكوزينة يا فوق الكرافات. حطت بوتي باه، حط لتما خلاص. روح روح عند بابا دير بومبا، يلا اجري بومبا. بابا يا سلام على حبي وحبك. دوك انا خليتها تقطر هيك على الماء، شمخو هذاك التشليق مليح بالماء، تقعد لكم الحشيش والمعدنوس السمانه كتر، ومن بعد كي تشوفوه نشف عاودوا روحوا شمخوه وعاودوا ولوا، ماكو خاسرين والو. الشتا راهي شغل هذاك كيتزوج الديب. لا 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 لا. وراهي لولو، لولو راهي séparée اختي، راهي vacances. لولو انها في باريس. نعم. فازوا حبيبتي، عرفتيني la cuisine trop chargée. نحبها هكذا. شوفي mais c'est pas question trop chargée. هادوما راني دايرتها هنا باش ندير طمينه. هادوما كاين des trucs اللي موجدتهم. هادي جاتني cadeau مع اللوبيا اللي عطيتها لجاري، جاتني cadeau. Alors راني حطيتها هنا. Mais هادوما ces trucs تاع اللي نقدم نطيب، كي تكوني طيبي صباح وعشية automatiquement تسحقي التاويل كاع، وهادوما نسحقهم. فهمتي عمري؟ وكان جات chargée نحس بها chargée، روح قلبي كي تكون الكوزينة هكذا. C'est le monde، c'est le monde à moi. يعني الكوزينة chargée وتلقايني نطيب فيها ونواسي فيها. C'est mon monde à moi، نعيش فيها، نحبها تكون هك. فهمتي؟ ما كيش تشوفيني ندير فيها حاجات واحد اخرين يا اخي à part طياب، parce que ما شاء الله عندي الصالون قد الدنيا، كي نحب ندير لكم حاجات، قعدات، سهرات. كوزينه انايا نطيب فيها برك صافي، نحبها chargée، كل حاجة تاع كوزينه نحبها من عند ربي. Et j'adore la vaisselle. لا ما نديرش الفلفل حار، والله ما ضاربها يا. والبارح قتلتني الحريره والبوراك. تيمو اطلع. راح ندير des crevettes en sauce. حبيبات قعدوا لي. Mais les tacos، les tacos راح نديرهم في تيك توك. الوصفة تاع les tacos اللي موجودة هنا، تاكوس راح نديروه في تيك توك. يعني تاع العشاء وليدي مستحيل. هاد les crevettes جابهم لي بزيادة، Alors il faut نطيبهم. Mais j'aime pas انا نخلي، ما نحبش نكونجلي. استنى نشوف انا ال batterie. البنات كثروا les j'aime، كثروا اغضباني، كثروا الضحك، كثروا كلش باش يرجعوا لي les commentaires هنا. كثروا كلش. يلا اللي عندها حد، اللي عندها ورده تبعتها. اللي عندها ورده تبعتها، اللي عندها ورده تبعتها. هاي لا تاع التيك توك، اللي عندها ورده تبعتها. يلا يلا كثروا لنا les j'aime باش يولوا لي les commentaires. اللي عندها ورده تبعتها. هايل هايل تيك توك. يلا يلا كبس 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 بالتربوس، كتربوس. يلا كثر، جيبوا لنا les commentaires، كثروا بوس. كثروا بوس بوس بوس. يلا وحشنا الضحك، وحشنا. كثروا بوس. ورا الصمه غير جاو les commentaires. ها ال gâteau de بيبا. يلا كاطو بيبا، لا كنتي تسترزقي اختي. هاكي اختي بالربح عليك. نطا لي بانكليك اختي. ها ان بان. هيا نطلعوا بيبا مسكينه، بالك عندها صفحة تاع طبخ. يلا ها وتانيك super fan عندي. هاملك الكروفات نطيبوهم للعلا، الله يضرب. هاملك اختي دقيقة، ها خلوهم يتقلاو هكذا شوية، راهم bien épicés. واش نديرو لهم اختي؟ ها وراح جاب يا ربي البارح même pas 10,000، même pas dix pas، ما شكيتش يكون واحد. لا لا لا، جاب واحد 10 parce que درت بيهم البوراك. ها درنا البوراك تاعهم top، واني زدت درت معاهم en sauce. دوك نسقسيه لا ياكل، ندير les frites نخلي معاهم، انا نحب la sauce تاعهم مع les frites ما نكذبش. شوفوا نزيد شوية برك، شوية برك، ها ما نزيدلهاش يخ. ها خلوها تلعب دوك، خلوها تلعب. طيب ها والجلبانه اسمها هادي اللي تتباع surgelée، هادي عندنا طيبة. اوه اكدوا لي ماشي حارة. نزيد والله غير نغتنم الفرصة ونقشر معاكم البطاطا تاع les tacos. يا عستيموني خايفتو كاش ديكا تيمو، مانيش واجدة الديكات تاعك. ما طلعت la peinture. يا سلام على حبي وحبك، وحبي أحبك. فازوا حبيبتي الغالية، استاهلي أكثر من الورود. الورود تاع التيك توك. وقتي خلا شعرك شراه، غدوة إن شاء الله نبدل. يقول لك بدل ال look، بدل ال look يحبوك. بصح أنا هادي الحب. راهو يخدم ولا شرعو خدام الصوبيت يا خو، يخدم full time. لا تعرف كلمة full time، يخلصهم مليح. لا تحبوا معلومات، عو يخدم full time، رامي يخدم full time، لولو تخدم full time. يعني تا حنايا في عائلة كاعيتك خدامه، يعني عندنا ما عندناش مدخل واحد، عندنا 4 مداخل الحمد لله. خدام تا كي تشوفو ياكل معاك هنا ساندويتش محسوب قاعد في الدار يا وخدتاه. معناتها كي تشوفو في نص ساعة في live ولا ساعة، احسب بلي نص ساعة ساعة تاع live. اي واحد يجي ياكل في دارو. نتوما تخدموا غير في النهار، لا كنت في الجزائر هنا يخدموا نهار وليل، وهو يخدم كيما يحب، ما يخدم عند حتى واحد. alors خو المسيو خدام full time ماشي part time، نص نهار وكاع يخدم نهار كاع كي يحب. ميرسي، يعني انت ما تخممش علينا. لازم كيفاش درتي النعناع؟ وين النعناع اختي؟ وين شتي درت النعناع؟ النعناع تاع النعناع ولحم معدنوس خوتي تشليق عمري، هاني درتو déjà نحطو في فريجيدار. خدي تشليق حنونتي، حطيه، ديري هكذا، هبطيه تحت الروبيني وعمري هكذا بالماء اختي، وخليه يشخشق وحطيه في فريجيدير، يقعد لك سمانه 10 ايام اختي. خدي الخبرة من عندي délices اختي، que des délices. Les délices toujours تلقايهم محاربين. هادوكا راني ندير les crevettes en sauce، من بعد موراها ندير les tacos. Tacos نديرو في تيك توك. خلاص راني قلت لك كيفاش درت النعناع، ما راس بابا العزيز ما نعاود. تسميني نعناع اليوم، بالعكس طيابك ومحتوى نظيف، ربي يحفظك اختي. يلا البنات كثرونا كثرونا، راكو هكذا كثرونا les j'aime، اللي تقدر تبارطاجي. اي ناشا راكي هنا، ناشازا فازوا عندها يوتيوب les meilleures recettes، ربي يحفظك اختي. راني نحيتو كان épinglé واني نحيتو. يلا البنات كثروا لنا les j'aime. وحاجه اللي مليحة فيها تيك توك، قد ما يكثروا الكبس قد ما يكثروا الناس جدد les abonnés يجو، المشاهدات تجي احلى شيء. وانا نحب نخدم تاع مشاهدات هادو تاع الناس اللي يحبوا الطياب، تاع يجو ما تحوسيش كاع يتيك، المهم يجو هادوك الناس يماركي لك la présence ويروح. حلوة كي السكر. صحة عمري، يسلمك نور حبيبتي. حلوة كي تكونوا هكذايا محترمين وناس ملاح. البنات غير نقول لكم ما كاش commentaire، كثروا كثروا ال j'aime. كان تشوفوا كيفاش طابوا الكروفات خلاص، دوك يزعفوا يقولوا لي كيفاش درتيهم في التيك توك، كيفاش حنسلك روحي. شفتك فيديو في جيجل عند pâtisserie، عند la brioche dorée حنونتي حبيبي. او بعث لي خويا des vidéos من عنده، دوك نحطها لكم ومن بعد. وراسي ما غير كيف فكرتيني، دار لي الطريق تاع الغار تاع دويمس والجبال، بعثها لي البارح direct من جيجل، دوك نحطها لكم ونوري لكم la pâtisserie اللي نشري من عنده عند جيجل. C'est la brioche dorée number one، عنده ميلفاي ما كاش مثلها. يا يما ال vacances الجاي لا كنا من اهل الدنيا، راح يكون شهر ونص في جيجل، شهر ونص نبرد l'avance وال retard في الجبال في يخو، ندير رايي، ندير رايي في ولايتي وفي داري، ندير رايي في داري. براس الصما غدوه، لا الصما bon ما نحلفش دائما، ما حاش نحلف، بصح نقول براس الصما العام الجاي ما كان ni فرنسا، نقول فرنسا نجوز عليها parce que حنا الجزائر نهبطو بالطوموبيل، jamais نروح بالطيارة انا للجزائر كي يكون عو، jamais jamais لزمنا طوموبيل ما نسلكوش روحنا. فازو توحشناك دياموني هنا اختي، كيش توحشيني 48 ساعة وانا في التيك توك، ما تقدريش توحشيني parce que راني في انا صح قلت لكم لا توحشتوني، راني في التيك توكي ملي نوض وانا تيك توك وال live معاهم 4 سوايع ما تكرهيش. زيد نطلع معايا guest كل دقيقة نطلع 60 ساعة 60 ساعة 60 ساعة، يعني تهراني. هاي ناشا قولي لهم ناشازا، ناشازا قولي لهم ناشازا واش انا نديرو في تيك توك. وخده وخده les sujets وخده، واللي تغلط تخلص، ماشي تخلص معايا، ماشي معايا، تخلص مع الناس اللي يكونوا طالعين عندي. مرحيات مرحيات بجميع ولاياتها. بصح كي نكون نطيب غير في النهار، في الليل ما نطلعهمش parce que البارح كاع تشهاو، هبلوني شهيتوني فازو غزلوني البارح، غزلوني كي طلعتهم اختي، يتشهاو بزاف اختي. هي اكره حاجة في الطاكوس هي البطاطا، صراحة ندير هذوك والله غندير هذيك cubes كيما الوسم، نقليها بالطول، نقليها بالطول، تجي طح نقليها des cubes. كيكينات نموت فيك. شعري معمر بال traitement، غدواني راح عند الحفافه، شعري معمر بالسيروم ولازم يكون موسخ باش يخرجوا لك les mèches tout ça la couleur شابين. غدوه سكتو برك حندير couleur mèches غدوه ولا نهار السبت. يعني انا شوية انسانه نخاف لو كان نروح نقعد ما نفتح لهمش live، نفتح لهم live يدوني، ولا نفتح لكم live كي يكون عند الحفافه في تيك توك. غدوه في تيك توك نفتح live عند الحفافه، راح تكون حاجة جديدة parce que تقهمتو مني حفافه في الفيسبوك ولات سماره حق الله، درتها بزاف معاكم alors نبدل. انا نحب نبدل، نعطي افكار ومن بعد نبدل. صافي، غدوه live تاع الحفافه يكون في تيك توك، ربي ان شاء الله. خا تشوفوا الكروفات كيفاش طاب. انا شغلي كاع نديرو عباك ما الشاريه كما تيمو. ان شاء الله يكون عند باباه. بابا خدام النهار كاع، السيرة ولا قدوك. هنايا برك راني درت des crevettes en sauce بصح، ومن بعد راح ندير تاكوس بصح في تيك توك. اختي سي حفاز وحباش، مرحبا بكم عندي. دوك نريح شوية، 8 نبدا الطاكوس، parce que ما ناكلوه الطاكوس على 10 تاع الليل، معليش مانيش عيانه اليوم. شوف حمام داري، اي ماكش راني نسمع فيه. خلاص طابو les crevettes، راني طفيت عليهم. دوك تشوفوا منظر شحال شباب. خاطي اللي خاطيك تيك توك مع الاخر تشوفي الوصفة اختي، الوصفة راهي في اليوتيوب، ومن بعد مع الاخر ندير لك فيديو تشوفيها اللي خاطيك تيك توك حنوتي، ومن بعد نعطيك الوصفة direct نحطها لك عمري، ما نبخلش عليك حنونتي. ومن بعد تشوفي الفيديو تاع التذوق وتشوفي كاع واش طيبت، راح تكوني معايا اختي، راح تشوفي الفيديو. معليش ما تشوفيش ال live اختي، ما فيها والو، تقدري تروحي تشوفي لايفات واحد اخرين وكاع. مش اول مرة درت معكم الطاكوس، حياتي كاع ندير طاكوس معكم غير فيسبوك. روحوا شوفوا الانستغرام لا درت معاهم طياب خطره في حياتي، بصح تيك توك دوك راني ندير لهم. مهتمات بزاف بالطياب. والله غير حليتو على جالك، هاي قالت لكم نشازه، والله غير حلت التيك توك على جالي. ها شوفوا دوكا البنات، شوف هذا نخليهم بعد باش شحال سخونة هنا، مهبوله انا. هذه دوك نخليها للتيك توك. هذه المقله باش نقول هذه نخليها للطاكوس، قلت لكم هذه نخليها للتيك توك. اوا رحت فيها انا، قسما بالله العظيم غير رحت فيها. باش نقول لك شوفوا، شوف وخدة سناب شات. مازال باش نربرونيكم، مازال نضربكم ضربه صاعقة، صبروا مازال. تيمو اروح حبيبي ترفد الدوزان. هيا رفد البايط تاعك، غلقهم بالحبه. عقالي شوية وكوني كم l'âge تاعك. علاه اختي كي تشوفيني طايره اختي، اش معناتها كلمة عقالي وكوني قد l'âge تاعك؟ والله ما فهمتها. شوفوا والله ما فهمت اختي واش قصدك. ها حشمي انتيا بعد انا كنت قد يماك وتهضري لي هذا الكلام وتزيدي تقولي كبيرة الناس. بارك الله فيك، هذا واش نقدر نقول لك. قالت لك علاه واش دارت؟ كي شافتني لابسه هكذا ما عندي ما ندير. الاخرى direct قالت لها علاه واش دارت. رحت حرقت، ما نقولكش واش درت، il vaut mieux ما نقولكش واش درت. خديت لها راجلها، كليت مال اللي يخلفها. هادي واش تكوني درتي باش وحده تهضر الكلام هكذا؟ parce que ني لابسه جين، ها واش درت. parce que بصح مزية ما درت لهاش le jean هكذا، ماني عاقلة دوكا ما وليتش ندير هاد الهدات. حبست من الهدات. ها شتي قالت لك كبير، ربي الله يعطيك الرضا حنونتي. قالت لك كبيرة، راني مزية ما درت لهاش. راني السنة ندخل هادي والله غير بدات تدخل كرشي من الصيف وال vacances. alors لو كان درت لك هكذا تضربي هبلة اختي. راني شاده روحي مليح. les frites نخليهم من بعد، لازم لي الدجاج نغسلو. ما تعمريش راسك بالراس الناس به. ربي يحفظك اختي العزيزة، نموت عليك عمري، نموت على البنات ال positives اللي كيما انتي. انتي كي تكونوا معايا انتو الدنيا وما فيها، مانيش سامعه بهم كاع، يعني تاع من جميع الاطراف. على بالكم باللي نشتيكم. انا نشلل برك الدجاج تاعي باش نحس روحي درت حاجة مليحة. قطعوا لي رقيق للطاكوس، داير حاجة مليحة ال boucher يعطيه الصحة وكثر خيره. حنا ناس اللي ما يقدروش علينا كلام العربي. حنا من بكري وقالها لكم الشاب بلال، الشاب بلال يضل يهضر فيها. حنا من الناس كلام العربي ما يأثرش فينا، صاغاس كلام العربي، فهمتي اختي زينة؟ bien sûr ربي يهني كل واحد. هاني كملت كلش معاكم ووجدت كلش، الله يعطيكم الرضا. دوك نديرو une bonne sauce ب la crème fraîche، sauce fromage. يعني انت اللي تحب تشوف sauce fromage تاع التاكوس، اللي تحب تشوف sauce tomate تاع التاكوس، اسهل sauce fromage داخله في كلش، ما ديريهاش وحدها وديروا ديروا وحدها. اروحوا معايا دوكا في ال live تاع تيك توك نوريلكم الطريقة اللي ديروا بها ال sauce fromage تاع التاكوس. الله يهديهم نهار كامل وهما يعقلوا على العباد. شتي اختي ام امير الله يخلي لك امين امير، كل وحده عندها تفكر بلي عندها اولاد وبنات في حجرها. alors هاد المنكر اللي راهو صاري، راني مخليت لكم les images. غدوه نضرب لكم look جديد، غدوه نضرب لكم look جديد ان شاء الله. يا صح شعري معمر صح والله غير توحشتكم. نكذب وراس يما نكذب عليكم والف تيك توك. alors كي والفت الناس، ما كانش بزاف. يعني انت تدوري في ال live ومن بعد تكوبيه تلقاي ناس الله الله، تلقاي واسمو جامي، تشوفي الشيء اللي تعبتي عليه ما راحش في باطل. نقطة الى السطر اللي فهمها والفاهم يفهم. يعني انت كي تدخلي التيك توك ناس محترمه malgré يكونوا فيهم واسمو، بصح n'empêche que تلقاي ناس يعبروا لك، ناس يقولوا لك، وكي تطفي le live تاعك تشوفي résultat شباب. هادشي اللي يخليك الواحد يخليك يشجع. راني live من اللي نوض، علاش ما كاينش ديري live؟ راني من اللي نوض وانا live في التيك توك، كوبيت ال live دوك في التيك توك وجيت لعندكم، قلت والله العظيم غير نضرب عليه طلع. وراني راح نكون معكم retour مسقم السنة، نكملوا مازال لي البلاكار برك لي تحت الدروج ونبدلوا شوية ال look وتدخلوا له. لانه انا كتير تعبانة من غير لولو. لولو 4 ايام راحت، ما تروح 4 ايام. دوك بنتي راهي داخله قريب منا لنهار، normalement تجي نهار السبت ولا الاثنين، alors 15 يوم بزاف عليا. فازوا يعني يسلمك اختي، ما حاش نطول معاكم. دوك vraiment راهي 8، 7:30، هذيك هي راح تظلم الدنيا. بصح باش يكون عندي عدد شباب في التيك توك لازمني ندير جهة 8، 8:30. alors تيك توك تاعي c'est فازو حباش، مرحبا بكم عندي، الله يعطيكم الرضا. فازو حباش، تهلاو في روحكم، يتهلا فينا ربي. كانت معكم فازو، les délices de فازو، مباشرة من لندن اللي هي عاصمة بريطانيا العظمى لندن، من العاصمة للعاصمة. العب.